Bonjour le Maroc، السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم رضوان اسرموح مقدم برنامج سكيزوفرين. اول حاجة بغينا كاع les fans ديالنا، المتتبعين ديالنا، اي واحد كيهمو المستقبل ديال حرية التعبير في البلاد ي partager هذا الفيديو معنا وينشروا على اوسع نطاق في البلاد، حيت هذا غيكون اول تصريح لنا واول خروج اعلامي من بعد بطبيعة الحال الخبر والضجه اللي سقتوا لها الخبار البارح وسقنا لها حتى حنا معكم، ديال ان الامين العام ديال حزب الاصالة والمعاصرة الياس العماري شخصيا رفع علينا دعوه قضائية بسبب الحلقة الاخيرة اللي حطينا في programme ديالنا، الحلقة الخامسة والخاصة به، يعني كان هو الضيف ديالها من برنامج سكيزوفرين من الموسم الثالث ديالو. فاليوم تاكدنا بان الخبر بصح نيت كاين، فحنا تواصلنا مع المحكمة الابتدائية بمدينة جديدة وتاكدنا بانه كاينه دعوه قضائيه، ومعلومات يعني en détail غادي نوافيكم بها ان شاء الله في اقرب وقت ملي غادي نتوصلوا بها. فالتهمه كانت بطبيعة الحال هي السب والقذف كما يدعون، ولكن حنا ما عندناش في الحلقة السب والقذف، وكنديروا حنا ال critique، كنديروا انتقاد البناء والسخرية كيف ما كيعرف الجميع. وهذا الشيء بطبيعة الحال حنا متوقعينه، surtout من بعد الحملات التشويهيه الاخيرة والحمله الاخيرة اللي كلشي ساق لها الاخبار واللي فشلوا بطبيعة الحال فيها. فهذه حمله اخرى رسمية في شخص واحد الانسان اللي كيعتبر راسو سياسي، بطبيعة الحال ما كيتقبلش النقد وكيعتبر راسو سياسي، اللي كان لا قدر الله غيكون رئيس الحكومة بهذه العقلية الديكتاتوريه القمعيه اللي يعني ادنى مستويات حرية التعبير في البلاد. فشنو غتنتظروا من هذا الانسان اللي بطبيعة الحال ما تقبلش ال critique؟ مستقبلا كيفاش غيتعامل معنا كشعب، كناس اللي كان ناوي يحكمهم، كناس اللي كيقول انا غنولي رئيس حكومة عليهم؟ غيستعمل بطبيعة الحال معنا العنف والقمع كما شفتوا، وبغى يحبس لنا لساننا ويسد لنا فمنا. وبطبيعة الحال غنفوزوا ان شاء الله كصوت ديال الشعب بهذه الحملة ايضا اللي بغيتوا تواجهونا بها، هذه الحملة التشويهيه بطبيعة الحال. وليكن في علمكم بان هذا الشيء ما كيزيدنا الا قوة واصرار وعزم باننا نكملوا الطريق ديالنا، فهذا كيعطي مشروعية بطبيعة الحال وكيعطي مصداقية للبرنامج ديالنا، وان داك الشيء اللي قلناه في الحلقة ديالنا vrai وكاين. فكان كنتمنى من الناس اللي كيتابعونا، الناس اللي كيهمهم كما قلنا حرية التعبير في البلاد، انهم ي partager معنا هذا الفيديو، انهم يتعبئوا معنا surtout في هذه المرحلة هذه. فاي معلومة ان شاء الله الرحمن الرحيم و détail غنتواصلوا معكم به، كونوا معنا على القرص انتم متتبعينا. هذه قضية بطبيعة الحال كيف ما كتهمني كتهمكم وكتهم بزاف الناس، فحنا لطالما هضرنا على قضايا ديال الناس اللي ما كنعرفوهمش، ديال الناس اللي مظلومين ووصلناهم بصوتنا، فكذلك فما بالك قضية كتمسنا حتى حنا، فغادي يكونوا ان شاء الله بنفس العزم وبنفس المقاومة حتى الانتصار ان شاء الله. كنتمنى انكم تعبئوا معنا وكل شيء partager هذا الفيديو هذا، لانه مسالة كتعلق بنا وبكم، وبقاو على القرص كما قلنا لكم. كان معكم رضوان السرموح سكيزوفرين، تبارك الله عليكم.